ساعة الفراق في ميزان العشاق. ساعة الفراق أمرها لا يطاق، تجري معها الدموع وتطفأ فيها الشموع، وتحبس الأنفاس ويعدم الإيناس. الأمس فيها ذكريات والحاضر فيها حسرات، لا هناء لا أكل لا شرب، نسأل الله كشف الكرب. القلب في اضطراب والنفس في اغتراب، الشوق يجذبك من كل مكان، والحنين يطاردك في كل حين وآن. ما أهنأ حياة المحبين، وما ألذ عيش المجتمعين، وما أتعس لحظات الغرباء، وأمر ساعات البؤساء. بين الحبيب مع الأحباب والصاحب مع الأصحاب، يتسامرون ويتحادثون مع بعضهم البعض، لا يفترقون حتى كانوا بمثابة الجسد للروح، وكالدواء لشفاء العلل والجروح. قد عاشوا لذة الحياة وأنسها، وشربوا من ماء المحبة ونبعها، وهم كذلك لم يحسبوا للفراق أي حساب. فلما حان الوداع قرع الضرس والناب، واعتلت الوجوه حسرة واكتئاب، سالت العبرات على الخدود، وتقطع القلب كمدا وأكله الدود. كيف تحلو الحياة بدونهم، وكيف يحس بطعم الأنس من غيرهم؟ مضوا وفي النفس هم وغم وحسرات، أقف على أطلالهم فلا أرى غير الذكريات. هنا كنا نأكل ونشرب، وهناك كنا نلهو ونلعب. أحس بوحشة في نفسي، ونار الأسى تضطرم في صدري. وربي ما كنت أظن الحب قتال، وما كنت أعلم أن هزيمته شيء محال. فيا طيور الأيك إن مررت بتلك الديار، ووجدت الحبيب في ليل أو نهار، فبلغيه رسالة الشوق والحنين. مدادها الزفرات والأنين، عنوانها ذكريات السنين، وختامها حبكم يسري في كل العروق، وعيني لطيب لقياكم تتوق. وصلى الله على محمد ما لاحت رعود وبروق. كلمات وأداء الأستاذ نايف الضوي. كان معكم من الهندسة الصوتية الفيصل.